قز القرد. لا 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 لا. لك ايش بيك؟ لا علاوي، الرايح اللي الراجع، قنبلة براس الشارع. امير الهلالي. كاتيوشي. شنو؟ اي. علاوي، صعبة تموت. منية. ما بيها ترك علاوي، قنبله، بوم. لك منية منية؟ هسه تجي، هسه تفوت. براء. تعرفها؟ ضيفة عندنا غير اعلامية ومقدمة. علاوي، عينه غوشت. ها؟ عينه غوشت. زين، انت ليش ما تطلع؟ علاوي، استبراد فظيع. اطلع من هنا وارتاح. بس عادي، ما اقدر. بابا، زين ابقى. ما اقدر. انت بس سلم عليها، راح يفك الموضوع. هاي كلنا صارت بينا الحالة. ها. اهدى. يعني راح اهدى. اي، اهدى. تفضلي استفراد، تفضلي. مساء الخير. مساء النور. شلونكم؟ اهلا وسهلا. شلونك علي؟ اهلا شو وسهلا. أخبارك؟ اهلا وسهلا. ان شاء الله تمام. امير. اهلا وسهلا. مرحبا. شلونك؟ أمير، شلونك؟ طبعا انت عندك مقطع على اليوتيوب انا كلش احبه، هو المقطع موصل 1.25 مليون. شنو؟ إيه. ما يصير اكمل الموضوع وهدها؟ okay، موصل المقطع 1.25 مليون، الربع الناس شافته والمليون اني، والله العظيم وداعت علاوي. شكرا. شلون القميص، حلو؟ يموت، كلش حلو. حلو حلو هواية حلو، ايش قد حلو، رقمي 077. امير، مونيكا عيني، اهدى، بدون ارقام، بدون اني السوالف. دبرميلي شيء، ما تقول لي شيء. اطلع. علاوي، جرارة القلب انت. اطلع. بس شيرين من تشوف شاب بس تشتم ريحته تفتر له، ايش بيك انت ما تقولي لي؟ خو ما احد ضوجك لما نجيتي بالسيت؟ لا لا، ابد. مرتاحة يعني؟ لا، لا، طبيتي؟ عادي. لحظة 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 علاوي، ليش هو منو يتجرأ يضوجها؟ منو يتجرأ يحكي وياها كلمة زايدة علاوي؟ طبعا اي واحد يتجرأ يحكي كلمة بس دق علي، رقمي 0770. اطلع برا بابا، اطلع برا، اطلع برا. جرارة القلب انت، اسمع كلام. اهدأ، تفضل. ناكل شيء هيك يعني بسيطة ولا لا لازم لا لا، لا نصور؟ خلينا نبلش. علاوي، هو ايش تاكل؟ ما تقول لي ايش تاكل، هو شكو بالثلاجه؟ بس تشريب، والله العظيم بس تشريب. طبعا التشريب مادة حمراء تعتمد على توسيخ اليدين فقط بالقطع، okay؟ وتعرفين شنو؟ ينزل منها ومن هنا عادي، طبعا هذا يعني ما تعتمد عليها الثقافة. هذا التعريف العلمي مو مالتها؟ اي، واقول لك شيء اخر، ما ينوكل بالخاشوقه، يصير حاله حال الجلي والله العظيم. تفضل تفضل. جرارة قلبي. حبيبي، تفضل. زين، شنو رايك اجيب لك بسكوت افتفته افتفته واجيب لك اياه بسكوت ونوعية نادره، يعني اذا ضغطين عليه ما ينكسر، expire مالته كلش يطول، 15 ايش قاعد والله 077. لك برا، اطلع برا، لك اطلع برا. جرارة قلبي، ما اقدر. اطلع برا. نبلش لو احنا عادي راح يعني شوية نسال اسئلة محرجه. اكيد، تاخذ راحتك، احرجني. رجع. جرارة قلبي، ليش هذا الميز فارغ؟ اجيب لكم قهوة بالبندق. بيش؟ بالبندقة. تعرف كل زين انا ما احترمك من تحكي فصحى لو لا، يعني مو معلومه، مو قاليها قبل؟ زين، فرنسية. شنو هي الفرنسية؟ قهوة، قهوة. شلون تتكون هاي القهوة الفرنسية؟ زين. اطلع برا. زين، عادي عف راسي يمكم واجي فد شوي عليه؟ خاف ينكسر، تفضل تفضل. جرارة قلبي، شو احكي وياك؟ انا شو مفكر براء؟ مفكر انه احنا نسوي لقاء مو كلام. اهو اكرم، ليش تشاقى يا شيخ؟ الله يخليك اكرم، ايش قايل لك اني؟ هسه الولد عبالهم احنا جاي نتحارش بيهم، اما تقول يصير الموضوع سجل رقمي 077. اطلع برا لك، اطلع. جرارة قلبي، ما اقدر، ما اقدر احكي وياك.